السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في يوم جديد ووصفة جديدة. وصفتنا اليوم هي بعيدة عن الطبخ، هي وصفة علاجية 100%. كتكون من جوج ديال المكونات: النخالة ديال القمح هانتوما كما كتشوفوا هنايا، ها هي سواء الغليظة او الرقيقة كيف ما كيسالش. كنديروا منها كاس و4 ديال الكيسان ديال الماء، كنعبروا بنفس العبار اللي عبرنا به النخاله هو اللي كنعبروا به الماء. كنديروا كاس ديال النخاله و4 ديال الماء، كنردوا على بوطه مهيله كتغلي حتى كيتقلص الحجم ديالها. درنا دوك 4 ديال الكيسان خصهم يوقحوا حتى يوليو بجوج ديال الكيسان ديال الماء كما كتشوفوا هنا. ها هي بدات كتغلي هنايا، غتبدا تطلق داك النشا ديالها على نار مهيله كما قلنا. غتبقى تطلق داك النشا ديالها، غادي تطلقو مزيان. وهذيك لاميدون هي اللي هي اللي كتكون لينا العلاج لمرض الصدر، كتليق لصحاب الربو، كتليق لصحاب الكحبه المزمنه. هانتوما كتشوفوا هي كتغلي. غادي نخليو دابا حتى كيتقلص الحجم ديال داك الماء. درنا 4 الكيسان، غادي يوليو جوج على نار مهيله. هذه هي النتيجه بعد ما صفيتها. هانتوما كتشوفوا هي في الكاس بعد ما تصفات مزيان، ها هي طابت، طلقات ديك الخلاصه ديالها ديال النشا. وهذا هو التفل ديالها، ها هو باقي سخون بعد ما طابت مزيان وطرخات. هذا كيشربوه الناس اللي عندهم السعله اولا الكحبه ولا السعال ولا حتى الضيقه. وهذا كياكلوه الناس اللي عندهم مشاكل في القولون ديالهم اولا في المصران، اللي عندهم الامساك ولا اللي عندهم لي غاز ولا اللي عندهم شي مشاكل مهم في القولون ديالهم. هذاك مهم بزاف ليهم. هاد الوصفه راه هي جد فعاله ومجربه مني شخصيا. كنت درتها للبنت ديالي وهي بنت 4 سنين، لان كانت عانات بزاف من السعال ومن الكحبه، بالاخص الكحبه اللي كتكون ناشفه كتجرح الصدر. كنت درت عليها ولقيت عليها في حقيقه نتائج فعاله. هذه كنت شفتها في التلفازه. هاد الوصفه هذه كنت شفتها في التلفازه وقلت غادي نجربها على الله، لانني عانيت معها. مشيت عند الطب العام، مشيت عند الطب اختصاصي، مشيت ما خليت اللي قالوا لي شي حاجه كنديرها، ولكن ملي جربت هذه كانت هي اخر نتيجه لها. وجربت من الطبع بعض الوصفات ولكن ما كانتش ناجحه بزاف بالنسبه ليها. هي كاينين هذوك وصفات عطاو نتائج مع ناس اخرين، ولكن بالنسبه لها هي كانت باقا صغيره ديك الساعه ما عطاش نتيجه. من بعد ان شاء الله ونشارك معكم دوك الوصفات اللي كنت كندير معها، لان حتى هما راهم نتائج ديالهم كانت باينه عند ناس وحدين اخرين. شكرا لكل من آزرني، كل من عزاني وقف معايا في الموت ديال الاخ ديالي شمل الله برحمته الواسعه. إنا لله وإنا إليه راجعون. لله ما أعطى ولله ما أخذ. شكرا لكم بزاف. إلى اللقاء في وصفة قادمة إن شاء الله وموضوع جديد.